أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنه هو رب الشعرى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشاها فبأي آلاء ربك تتمارى فبأي آلاء ربك تتمارى